غادي ندير واحد التصريح، ان شاء الله ما تزعفوش مني. كي يطلع معنا اي واحد هنايا من المروك، حتى واذا كان من الاحرار، الواجب اللي ديرة معاه هو الاحترام، لان اي انسان حر نحترمه. ولكن هذيك الثقة العمياء نتاع ديروا له abonner، ناس ملاح، العاطفة هي اللي راه مدخلتنا في حيط. خوتي، رانا 2300 هنايا، ما نديكش انا بسبب البت هذا ولا نديك على راسك. ونقولها بكل صراحه، لربما الاخوة اللي كانوا معنا بالك راهم عاد يسمعوا فينا هنا في ال live. انت وين على بالك؟ بالك واحد ما تابع للمخزن، وين على بالك بلي واحد تابع للمخزن؟ نتعاملوا باحترام. انا انسان ما نكذبش عليك، والاخ كي كان يتكلم واش قلت له؟ حتى واذا ما نتفاهموش انا وياك ولا ما نتيقش فيك، كي تكون حر اضعف الايمان نحترمك. البارح كي يطلع معايا وليت شغل يحطوك في مأزق. كاين بعض الاخوة في التعليقات هما على نيتهم، العاطفه، ديروا له abonner، ديروا abonner لولاد بلادكم اللي يكونوا طالعين هنا. واي واحد كما نقولوا احترمه، اي واحد حر احترمه على الموقف نتاعه، الموقف الشجاع، باش تكون عايش في مملكة فيها القمع وفيها هذيك الحقره وفيها هذيك الامور، ترفع له القبعة على الموقف اللي راه متاخده، وتقدر تمد له يد العون عن طريق لايفات يطلعوا يقولوا كلمة الحق نتاعهم، مرحبا بهم. بصح انه هذيك حنا واش هي الحاجة اللي حشاتها لنا؟ العاطفه. هايك تجي وحده من لبنان، لبنانية ولا تبغي تطلع ال compte نتاعها، دير فيديو تقول لك والله العظيم الشعب الجزائري شعب ظريف قوي وبلد المليون ونص مليون شهيد، وحنايا يا تتشوف اوه مسكينه هذه مصرية هذه ولا تبغينا، هو دير لها abonner، دير ولا قالت لنا بلد مليون ونص شهيد، دير لها explore، دير لها اعاده نشر. surtout لا قالت لها تقبرني. تقبرني.